في الفيديو ده انا عملت كل الغلطات اللي انت ممكن تقع فيها لو انت لسه بادئ في المحتوى او لو حتى انت لسه مبتدئ على اليوتيوب. وكمان الفيديو ده متصور بكاميرا موبايل في الفئه المتوسطه وهو الاوبو رينو 11 اف، واللي هتلاقي المراجعه كامله للموبايل ده موجوده عندك في اللايف اللي فوق. تعالوا بقى مع بعض نعالج كل الغلطات دي خطوه بخطوه علشان نقدر نوصل الفيديو اللي قدامك ده من الشكل اللي انت شايفه ده ليه كده. والموضوع ده عن طريق ان احنا بنعدل كل حاجه في الفيديو وبنتجنب كل الغلطات. فيا ريت تقدر بقى كل المجهود اللي محطوط في الفيديو ده وكل المعلومات القيمه اللي محطوطه في الفيديو ده، وتشجعني على الاقل بسبسكرايب ولايك، ومن الاول كده تقول لي رايك تحت في الكومنتات بين الاختلاف في اول الفيديو والاختلاف ده. يلا علشان نبدا في اول الفيديو ونبدا باول غلطه. اول غلطه وهي الغلطه الوحيده اللي مفيش اي حد هيغفرها لك وهي الصوت. انا ممكن اغفر لك لو شعرك مش متظبط، لو انت نفسك مش مظبوط في الكادر، لو الوان الفيديو نفسها مش مظبوطه، ولكن مش هغفر لك لو الصوت بتاع الفيديو بتاعك مش متظبط. مهما كانت اهميه المعلومه اللي انت بتقولها لي وانا مش سامعها فهي مش هتكون مهمه. مهما يكون فيديو متعوب عليه من حيث التصوير والاضاءه وصوتك مش واضح، هيكون بالنسبه لي الفيديو كانك ما بذلتش فيه اي مجهود. فبحكم ان انت برضه هتكون بتصور بموبايل، فمايكات الموبايلات بتاعتنا دي بتجمع كل النويز اللي موجود. فانا مثلا دلوقتي قافل المروحه علشان الصوت بتاعي يقدر يتسجل من مايك الموبايل من غير ما يحصل دوشه في المروحه. فعلشان كده لازم تصور بمايك خارجي. المايك بتاع السماعه الهاند فري بتاعتك بالنسبه لك هيكون الكواليتي بتاعته احسن من مايك الموبايل اللي انت بتصور بيه. فتعالوا بقى مع بعض نركب المايك ونشوف فرق التجربه. اظن انت كده لاحظت فرق الصوت. فعلشان كده انت لو عاوز تستثمر فلوسك في جزء معين وهو اهم جزء في الفيديو هيكون الصوت، فانا ارشح لك انك ما تستثمرش برضه في حاجه غاليه وتكون الكواليتي بتاعتها كويسه. واللي ممكن تستثمر فلوسك فيه في فئه قليله هو مايك البويا بي واي ام 1. والمايك ده كويس جدا. في ناس كتير بيكون الاعداد عندها كبيره جدا على اليوتيوب وبتفضل برضه تستعمل المايك ده. والمايك ده سعره من 250 ل 300 جنيه، ولكن ركز انك تشتري اوريجينال لان المغشوش من المايك ده كتير جدا في السوق. تاني غلطه وهي ناس كتير جدا بتغلط فيها او بيبقى انت نسيت تعملها، وهي بحكم انك بتصور بموبايل، فالموبايلات دي دايما بتكون في ايدنا، فعلشان كده صباعك كتير بيكون على الكاميرا، فدايما بيكون سايب زي بصمات خفيفه انت ممكن ما تشوفهاش بعينك ولكن هي بتاثر على الفيديو. فانا تجنبت ان انا امسحها وانا بصور الفيديو ده علشان دي كمان تكون غلطه ونحاول نعالجها. تمام، اظن كده انت لاحظت الفرق. الكواليتي كده بقت انضف وما بقاش فيه دغوشه في الفيديو، وكمان الفوكس هيقدر ياخد مجراه. بس انت برضه هتلاحظ ان الفيديو مش متظبط قوي، وده بسبب ان انا مش متظبط في الكادر. هتلاقيني مركون كده في زاويه والمسافه فوق دماغي كبيره قوي، زائد ان انا اصلا بدخل اتفرج على ناس بلاقيه قاصص نص دماغه في الفيديو. فانت لازم تكون مظبط الكادر بتاعك، وعشان تظبط الكادر بتاعك بشكل سهل ممكن تستعين بالجريد اللي موجود في كاميرا الموبايل عشان تقدر تظبط نفسك في نص الكادر عن طريق الخطين اللي بيكونوا على اليمين وعلى الشمال، وتكون مظبط دماغك عن طريق انك تخلي الخط اللي فوق قصاد عينك، وبكده هتلاقي ان الفيديو بتاعك مظبوط. تمام، اظن كده الكادر اتظبط وانت لاحظت الفرق. فانت ركز ان دايما الكادر بتاعك يكون مظبوط علشان لما تكون بتتكلم كده ما يكونش فيه غلطات كتير في الفيديو. عايز تعمل زوم ان، عايز تعمل زوم اوت، برضه يكون الموضوع سهل بالنسبه لك وما يكونش فيه غلطات، ما تلاقيش نفسك اختفيت مثلا من الفيديو، لان الزوم دايما بيتعمل على النقطه اللي في النص. والغلطه بقى الرابعه اللي ناس كتير جدا بتغلط فيها وهي الاضاءه. الاضاءه هي الحاجه الوحيده اللي انت لو استثمرت فلوسك فيها بشكل كويس هتقدر تطلع فيديو بشكل افضل بكتير، او على الاقل انك تجيب افكار حلوه للاضاءه. لكن موضوع ان في عندك اضاءه في السقف ده مش افضل حاجه في التصوير، وبالذات في تصوير احترافي. الاضاءه دي لو انت عايز تتصور صوره كده عاديه، عايز تقعد مع صحابك في الاوضه عادي، لكن فكره انك تصور بيها فيديو توريه للناس ده مش افضل حاجه. تمام، فعلشان كده دايما حاول تقفل كل الاضاءات اللي في الاوضه بتاعتك ان كانت اضاءه السقف او اي اضاءه موجوده عندك في الاوضه، وتركز في الاضاءات. والاضاءات دي بيكون فيها انواع كتير وليها اشكال كتير، فاحنا طبعا هناخدهم شكل بالترتيب، وهعرفك ايه الفرق بين كل انواع الاضاءات دي او بين كل انواع الاضاءات الاساسيه اللي انت لو استعملتهم الفيديو بتاعك هيبقى كويس، ولو استعملت زياده عنهم هيبقى افضل اكيد، ولكن الزياده عنهم ده زياده مش مهمه قوي. يعني دول الاضاءات الاساسيه، واول اضاءه اساسيه فيهم وهي الكي لايت. فتعالوا بقى مع بعض نشغل الكي لايت عشان تلاحظ الفرق بين انك تصور باضاءه في السقف زي دي وبين اضاءه زي الكي لايت او الاضاءه الاساسيه في الفيديو. معلش يا اسطى هتعب، هتشيل الكرسي حط يا اسطى هنا كده، يعني ايه، على زاويه 45 مني الشمال سيكه عندك، بكل شيله على بعض. تمام، لف وشه كده، شغل الكلمات واطفي اضاءه الاوضه. اظن كده انت لاحظت الفرق بين اضاءه السقف اللي كانت مبينه لك ان الفيديو مش كويس قوي وبين الاضاءه وهي الكي لايت. الكي لايت دي هي اهم اضاءه، وهي الاضاءه اللي انت لو عاوز تستثمر فلوسك فعلا استثمرها في الكي لايت. طبعا انا برضو كنت عاوز ابين لك ان الموضوع لسه بدائي قوي، فجبت اضاءه انا اللي مصنعها بنفسي. الاضاءه دي انا عملتها عن طريق شويه خامات موجوده عندي عباره عن كرتون التلفزيون موجود عندي، وجبت دوايه وسلك وظبطت الدنيا كده، وجبت حامل عندي برضو قديم وركبت عليه الاضاءه. والنقطه دي هي بتكون
تكون نقطه ابداع كل شخص يعملها بالشكل اللي هو شايفه صح، وده عشان برضو ما تدفعش فلوس كتير في الاول لعند ما تستقر فعلا على حاجه معينه وتختارها تكون اضاءتك الاساسيه. ولكن لو عايز تستثمر فلوس ممكن تشتري سوفت بوكس واحد بس وتستعمله ككي لايت، وبعدين تستعمل الاضاءات الثانيه بابداعك الخاص. طب ايه هي الاضاءات الثانيه وايه لازمتهم؟ الاضاءه الثانيه وهي ثالث حاجه ممكن تستثمر فيها فلوسك هي الفيل لايت. احنا طبعا زي ما احنا شايفين الكي لايت ده محطوط على زاويه 45 مللي فمنور الجزء ده من وشي، ولكن الجزء ده انت هتلاحظ انه مظلم شويه فانت هتحتاج انك تنوره. ممكن تنوره باي شكل من الاشكال، فانت ممكن تشتري اضاءه تكون اقل في التكلفه من الاضاءه الاساسيه اللي هي الكي لايت، وهو انك تشتري ريفليكتور. وممكن تستعمل حاجه ببلاش خالص وهو انك تجيب قطعه فيل كبيره لونها ابيض وبتعكس الاضاءه اللي موجوده من الكي لايت على وشك فبتنور لك الجزء الثاني من وشك. وممكن تستعمل حاجه ثالثه وهو انك تجيب اي مصدر اضاءه عندك بسيط تحطه في الجنب ده. وممكن تستعمل حاجه رابعه وهو انك تعمل سوفت بوكس صغير زي اللي انت عامله، وده اللي انا اخترت ان انا اعمله، ان انا اعمل سوفت بوكس صغير تاني على جنب. يا اسطى انت بتضحك ليه؟ في خيارات تختار الخيار الاخير الوحش. على فكره يا اسطى الفيل احقر خيار بجد؟ والله. الفيل يا اسطى بتاع الغساله، الفيل الابيض بتاع الغساله. يعني ما فيش، انت عندك غساله صح؟ هات يا اسطى هنا كده على السرير الزاويه دي، خلي بالك عشان انت هتلاحظ اختلاف ابن لذينه يعني. حط الفيشه يا باشا. فتعالوا بقى مع بعض نشغل الفيل لايت علشان نشوف فرقه في التصوير. اظن انت كده لاحظت الاختلاف، بقى الجزء اللي في وش ده منور وكمان الجزء ده منور من الاضاءه الاساسيه وهي الكي لايت، وده الفيل لايت. لو عاوز تشوف الفيل لايت لوحده هقفل لك الكي لايت. دي كده الفيل لايت لوحدها وده التاثير بتاعها على الفيديو. فهي لوحدها ممكن ما تشوفهاش افضل حاجه، يعني انت ممكن تستعمل الكي لايت لوحده عادي، لكن الفيل لايت لوحده لا، لازم تستعمل الكي لايت. لو عاوز ضيف الفيل لايت. ثالث جزء في الاضاءه وهو جزء مهم بس مش قوي، وهو اضاءه الخلفيه او انك تظبط اصلا الحاجات اللي في الخلفيه اللي وراك. انت لو لاحظت انا حاطط هنا لابتوب واصلا مش فاتحه علشان احطه في الجزء ده من الفيديو، وكمان هنور اضاءات ورايا في الخلفيه. فتعالوا مع ما نسيتش دي تريكات. فتعالوا بقى مع بعض ننور الاضاءه اللي في الخلفيه ونشغل اللابتوب. خليك انت مش عايز تساعدني خالص يعني، انا مش فاهم ايه ده كده بعد ما شغلنا الاضاءه اللي في الخلفيه وهي بتضيف زي عمق كده للفيديو علشان على الاقل تعزل لك الشخص اللي بيتكلم في الفيديو عن الخلفيه اللي وراه، ان كنت حاطط اي ديكورات وراك، او كمان لو الحيطه اللي وراك دي حيطه ساده خالص برضو لو اضفت لها اضاءه هتعزلك عن الخلفيه اللي وراك. وممكن كمان تضيف بعض الاضاءات الثانيه، ولكن بصراحه انا ما بستعملهمش علشان دول الاضاءات الاساسيه. يعني انت لو بتستعمل الاضاءات دي انت هتكون تمام، لو زودت عن كده هتكون تمام وافضل كمان، بس انت لو لسه بتبدا ما تزودش عن كده. ممكن تستعمل اضاءات تانية لو انت عاوز تزود طبعا، زي الاضاءات اللي بتكون اسمها الريم لايت، وهي يعني ايه من اسمها كده لو عربناه هي بترمي اضاءه على ظهرك. انت عندك لو اي حاجه مثلا من وراك منوره زي اللابتوب ده، ممكن تخلي اللابتوب ده منور بحاجه لونها مثلا احمر وترمي اضاءه على ظهرك باي كشاف صغير مثلا بيرمي اضاءه لونها احمر. الحوار ده برده بيضيف لك عمق في الفيديو وبيخلي الفيديو شكله احلى، ولكن بصراحه انا ما بستعملوش، وجايب لك في الفيديو ده اضاءات بدائيه تمام. خامس حاجه وهي ان انا بشوف ناس كتير برضو بتستعمل برنامج الكاميرا الاساسي في تصوير الفيديوهات، لانه ما بيكونش عارف اصلا ايه استعمال الجزء المانيوال او الجزء البرو من الموبايل بتاعه، وممكن اصلا موبايلك ما يكونش داعم الخاصيه دي، فبتنزل ابلكيشن خارجي زي اوبن كاميرا بيخليك تقدر تتحكم في كل حاجه في كاميرا الموبايل بتاعك مانيوال، عن طريق ان انت بتغير الايزو، بتغير الشاتر سبيد، بتغير الفريمات، بتغير جوده الفيديو، بتغير كل حاجه في الفيديو بتاعك علشان بعدها تقدر تطلع فيديو بشكل افضل كمان ويكون فيديو احترافي. ولو عاوزين نتكلم عن احد الابلكيشنات دي ونعمل عنه فيديو وازاي تظبط الاعدادات بتاعته عرفوني تحت في الكومنتات. وتعالوا بقى مع بعض نقفل تصوير الفيديو اللي احنا بنصوره حاليا ده من الكاميرا العاديه ونروح لتصوير الفيديو من كاميرا مانوال على الموبايل. والابلكيشن اللي انا بستعمله هو بروتيك. الابلكيشن ده طبعا مدفوع، ولكن في بدائل كتير جدا مش مدفوعه للابلكيشن ده. فتعالوا بقى مع بعض نشغل الابلكيشن ده كده بعد ما نقلنا من ابلكيشن التصوير العادي بتاع الموبايل لابلكيشن مانوال بتقدر تتحكم فيه في الفوكس، تقدر تتحكم فيه في الايزو، في الشاتر سبيد، وفي كل حاجه. طب ايه الميزه اصلا من حاجه زي كده؟ اولا الاعدادات بتاعتك بتكون مانوال مش اعدادات اوتو، زائد اصلا ان اغلب الموبايلات اللي احنا بنستعملها لما بتبدا تصوير الفيديو الوايت بالانس ما بيقفش، فبتلاقي الفيديو بدا ينقل من لون احمر للون ازرق. الوايت بالانس ده هو توازن اللون الابيض، فهو بيبدا ينقل لك بين الحاجات دي، فبتلاقي ان الفيديو مش مستقر. ولكن انت لما بتصور بابلكيشن مانوال بتقدر توقف ان الوايت بالانس يختلف، زائد ان كمان الفوكس يثبت من اول ما تصور. وطبعا في موبايلات موجود فيها خاصيه البرو من داخل تصوير الموبايل زي الموبايل اللي موجود معايا، ولكن انا قررت ان انا استعمل ابلكيشن خارجي علشان لو موبايلك مش داعم للخاصيه دي تقدر تنزل له اي ابلكيشن خارجي. شايف انت وقت ما انا كنت بعدل الايزو
كان عامل لي خطوط كده. ده اسهل. ده اسهل، يعني مبين لي ان الاجزاء دي فيها هايلايتس، الاجزاء دي فيها شادوز كده، فهو الدنيا دي بتكون اظهر. سادس حاجه وهي اللي ممكن تخلي لك اي فيديو عادي جامد لو انت عملتها صح، وممكن تخلي لك اي فيديو جامد بايظ لو انت عملتها غلط، وهي المونتاج. المونتاج ده طبعا علم وفي منه حاجات كتير، وانت طبعا لو عندك لابتوب تقدر تمنتج عليه هيكون افضل، ولكن لو عندك موبايلك فدلوقتي في ابلكيشنات جامده جدا تقدر تمنتج عليها فيديوهات. وطبعا لو انتوا عاوزين فيديو كامل نتكلم فيه عن ابلكيشنز المونتاج على اللابتوب او على الموبايل عرفوني برضو تحت في الكومنتات. والمونتاج ده هو اللي بيخليك تلم كل الفيديوهات اللي انت صورتها دي وتحطها على برنامج المونتاج وتبدا تقصقص الغلطات اللي فيها، لان طبعا احنا واحنا بنتكلم قدام الكاميرا جايز نغلط كتير، جايز نفسك اصلا ما يجيبش الكلام ده، وطبيعي انك هتوقف كلام وهتعيد الجمله دي تاني. فده اللي بيخليك بقى تعمل الحاجات دي، تعمل شويه ترانزيشنز، تعمل شويه افكتات على الفيديو، وتعمل اهم حاجه في التصوير وهي الكالر كوريكشن والكالر جريدنج. طبعا ده علم حرفيا، مش حاجه كده ان انت هتدخل هتلعب في شويه سلايدرات وفي الاخر هتطلع فيديو كويس. لا، انت لازم تدرس الموضوع ده صح علشان ما تبوظش الفيديو او تخلي الفيديو ابشع من ما كان في الاول. والفكره اصلا ان في جزء كبير جدا من الناس بيعتبر ان دي حاجه مش مهمه، بيشوف ان الفيديو خلاص هو كده كويس وخلاص. انا بصراحه ما كنتش من بعيد قوي مهتم بحاجه زي الكالر كوريكشن والكالر جريدنج لحد ما اكتشفت ان انا اصلا بعملهم غلط. يعني انا كنت مهتم بيهم، بس مهتم بيهم مفكر ان انا ماشي تمام، ولكن بالفعل انا كنت ماشي غلط. لحد ما ركزت ازاي اعمل حاجه زي كده صح، وبدات اقرا واتفرج على فيديوهات واشوف تعليم للكالر كوريكشن والكالر جريدنج، وبقيت ملم بالموضوع بشكل اكبر، فبقيت بقدر اغير تلوين فيديوهاتي واحسن من تصوير الفيديوهات بتاعتي. ولو برضو عاوزين فيديو كامل اتكلم فيه عن الكالر كوريكشن والكالر جريدنج عرفوني برضو تحت في الكومنتات. والكالر كوريكشن ده هو اللي بيخليك تحول الفيديو بتاعك من الشكل اللي انت شايفه ده للشكل ده، عن طريق بس انك بتظبط الوان الفيديو، بتظبط الوان البشره، بتظبط الوان الباك جراوند، بتظبط حتى الاضاءات، الاماكن المنوره والمظلمه في الفيديو. كل الحاجات دي بتخلي لك الفيديو بتاعك يطلع بشكل مختلف تمام. وفي الاخر بتعمل اكسبورت من برنامج المونتاج وبتبدا ترفعه على اليوتيوب، وبتجنبك لكل الغلطات دي بتقدر ترفع فيديو ممتاز جدا على اليوتيوب، مش بيكون فيديو عادي. وفي حاجات كتير طبعا احنا قلنا انك تستثمر فيها فلوسك لو انت قادر تستثمر فيها، لكن هو مش اجبار. صناعه المحتوى هي مش بس انك انت تدفع فلوس كتير وتجيب معدات وخلاص، صناعه المحتوى هي فيها بعض من الابداع. يعني انت لو ابدعت شويه في الفيديوهات بتاعتك ممكن تطلع فيديوهات احسن بكتير من واحد دفع كتير جدا في الفيديوهات بتاعته. بالعكس، انت ممكن اصلا تصنع لنفسك الحاجات، ده هيخليك اصلا فرحان بالحاجه بتاعتك وانت عاملها وانت بتستعملها، لدرجه ان انت ممكن تتعلق بالحاجه دي ويجي معاك فلوس انك تطور ما تحبش انك تطور. ولكن في حاجات برضو انت محتاج انك تشتريها لان ما فيهاش صناعه او ما فيهاش حاجه انت هتعملها بنفسك، زي المايك انت لازم تستثمر فلوسك فيه على الاقل علشان تقدر تصور فيديوهات احسن، او على الاقل تقدر توصل لي صوتك احسن. وبس يا عم، هي دي كل الحاجات. يا ريت بقى تقدر كل المجهود اللي محطوط في الفيديو ده وتعمل لي سبسكرايب ولايك، ويا ريت لو في اي حاجه انت محتاج تسال عنها تعرفني تحت في الكومنتات، واشوف وشك على خير.